بعدهم صعدت للقمر وانت ظالت وين وين؟ سكتنا سكتنا، ما صعدت وياهم يا ابو حلق، صعدت للقمر. قاعد يم هنا فاسك، حط لك خشبه لفاسك اول. ما تركض انت قندره الساندريلا، حاط قندره الساندريلا تفتر عليه. شوف الوادي مكانك احسن من عندنا، كنا حاطه شبكة. ايش رايك هم؟ بالراي اللي اسمه راشد يرشدكم للدرب الصدق. شنو والله رايك؟ نبوق لنا نعيه ونشتري لنا لاوتر. خوش، وشو من ابوي؟ ابوي على الربع يموت، انه نبوق لنا نعيه منه؟ ما يدري فيه. والله اللاوتر اهم شيء، اتولي النعيه. اي البارحة طردونا، عوف عندك يا علي. السلام عليكم. سلام، هلا. شلونكم يا الربع؟ هلا هلا، سريع شلونك؟ شلونك؟ شو القضية البارحة اللي اعطيتونا الرمز مال اللاوتر؟ عمي خلصتوا شكراتني ودهرتونا دهره، وابوي يقول دوم لاتيني، ما ابوكم ما يبيكم اللاوتر ما ادري شو يسمونه. وجاي تجي هنا بس تكركر علينا وتمشي. هذا قندره مال سندريلا، بالقندره مال سندريلا. هنا هنا هلا بيك. ابوي يوم قاعدين حلال تايه. انت تسولف لك ليش قاعدين؟ مسح التراب عن ابوي. الله ابو الخير ابوي. معدل ابوي معدل. قواك الله. ابوي احنا قاعدين لسبب انه ما عندنا لاوتر مثل خلق الله، وصرنا منبوذين بالقريه، والبارحه بيت ابو طعمه طاحوا بينا وطردونا، ترضاها؟ ها؟ والله ويقولون ابوكم بخيل وما يشترون. ايش الصلاح؟ ها؟ يا ابوي صدق حتى الوادم كلها تكفت. ها؟ اي والله ابوي هسه جبنا لاوتر. راح اونسكم واجيبكم اللاوتر. اي ابوي بس هلا يوم جانا اللاوتر واليوم جانا اللاوتر واليوم جانا اللاوتر واليوم. قوم اسرع، قوم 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 نسكم، قوم نسكم، قوم نسكم. الأرنب خاف الأرنب كنت قريبا منه ألعب. خاف الأرنب خاف الأرنب كنت قريبا منه ألعب. اليوي جاب اللاوتر. كملتوا عمي؟ عمي شدينا النانو، شدينا الراوتر وجاهز للاستخدام وما عندنا اي شيء بعد. قد حسابك؟ الحساب يم الولد والله، يم ابني. 25. عمي اللاوتر. عمي مو لاوتر، راوتر. ايش قد الرمز عمي؟ من اصفاره. عمي كان المدرسة كلها اصفاره وهنا اصفاره، يلا مشينا نكنك يلا. هلا عمي. عمي حلالك عمر على قرعني. ها والله شوف كان فرق وين من الظهر. امشي ابوي امشي. يا ابوي يوم الحلال عبر على الوادي. يا حلال يا صفحة الطيران. يا صفحة من هين؟ صفحة العرفيس. كيف؟ انت قادر بس عليه، تروح لعليه وصلح ذلك يا وانا كم نايمين؟ بس عليه يا. هلا هلا عليوي صلاح عليوي. ابوي ها ابوي نامي للظهر والغنم تايهه. ابوي شغلنا شنو بالحلال شنو بالغنم ما تخلي ابوي. ليش ابوي قويعتني وحلالني؟ ابوي البارحة ايش سووا بينا بالقريه؟ دقونا دق، لا ظل علي تنين، كل شيء من وراها خسرنا يدعم بس تنين. خب ماكشي. ابوي شو اسوي؟ شو اسوي؟ قرية بالكلاش وخسرنا. قالوا لي لا تسوي زين شر ما يجيك.